السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة إن شاء الله معانا عرض جديد، شقة غرفتين وصالة وحمام ومطبخ، تشطيب روعة جدا، تشطيب خرافي. شقة مساحتها 130 متر، الدور الرابع بحر شرقي بأسانسير. شقة تشطيبها تحفة، مطبخ أمريكاني على الريسبشن، تشطيبه روعة برضو. ده الريسبشن بتاع الشقة، تشطيب تحفة. شقة مسجلة بالجمعية، وعداد كهرباء وعداد مية. دي البلكونة، بلكونة مساحتها كبيرة، شقة معلهاش أي متأخرات أو مديونيات. سنة البناء 2005. ده الشارع، شارع عرضه 13 متر. ده فيو البحر من البلكونة. شقة بجوار فندق دار الدفاع الجوي، بجوار الخدمات. شقة روعة جدا، استلام فوري في نفس اليوم. دي صالة التوزيع. ما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس وتتابعوا العروض الجديدة أول بأول على قناتنا على اليوتيوب أو على صفحتنا على الفيسبوك. دي الغرفة الأولى، غرفة كبيرة تشطيبها روعة. ده الحمام، حمام تحفة جدا، مساحته كبيرة. دي الغرفة التانية، غرفة كبيرة وتشطيبها تشطيب هادي كويس جدا. شقة سعرها 310,000 قابل للتفاوض، استلام فوري في نفس اليوم. انتظرونا إن شاء الله في عروض أخرى، وشكرا. السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.